السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا مال غدير سبايا داعش ويا ال part 19. رجلي كل دقايق تصير بيها خدر، لدرجة اعضن شكو شي كدامي وابجي بصياح من الوجع، ولا اكو حبوب تهديني ولا اكو ابرة تخفف عني المها ووجعها، ومرات تعبك بسبب الشاش تفرفحني وتحرقني، ومشي ما اكدر امشي عليها، باقي اطفر على رجل وحدة. من احتاج الحمام بقيت وحدي، اصوات بعيدة كلش، صوت رمي بس خفيف بالتركيز يلا ينسمع. حسيت احتاج اسبح بس ما عندي ملابس البس، بقيت متقيدة، صار لي هواي مسابحة، استحي اسبح وهو موجود واخاف يفوت وانا دا اسبح. بقيت محتارة، واكثر شي اسويه اغسل وجهي واذبن على راسي مي وعلى جسمي، ومرات ينزل مي ووسخ ومرات تضخ، ما اعرف شنو السبب، ما اعرف اصلا انا وين مكاني. انا من ذاك اليوم رقبتي خزت من الصريخ، وصلت توجعني. بيوم اتأخر ابو الحر هواي، استغليت الفرصة، حسيت الوسخ اكلني اكل، كان ينقل بالعلاليق ويضمهم بالغرفة، هو اصلا كرفان كان مو بيت مبني وصغير، كان غافلة وحاولت افتحها مقفولة. رحت الغرفة اللي بصفها ام البردة هي صغيرة كلش وبيها علاليق، شفت دشاديش معلقة سحبتها بالقاع، وبالزاوية محطوط شامبو وثلاث شفرات حلاقة وعطر صغير زيتي، ريحته قوية، خربت ضحك وعود هو نظيف الدوعشي. اخذتهم ورحت للحمام، لفيت رجلي بعلاقة وسبحت، نظفت نفسي وغسلت ملابسي من يوم اللي طلعت بيها من بيت الحجية الهذين اليوم انا ما سابح، حسيت وأهم وانزاح مني، شفت جسمي ضال بس عظم، حتى عظام القفص صدري طالع. ارتاحيت والماي بيه برودة ريحت جسمي، وريحة الشامبو هدتني. لبست دشداشته وطلعت، ما اعرف نحن وين وبيا منطقة. فتت الغرفة اللي بيها بردة، اخذت من العطر خليت ورا اذني، دحكت على الزاوية جوا العطر ماشي سودة، شفتها ورجعتها لمكانها، واشيل بالدشداشة واعرج واطفر كأني هبلة. رحت للسرير وافتر واحسب 60 دقيقة اكمل، رجع احسب 60 وراه، وقفة وارجع احسب، لا انا ميتة ولا انا عايشة عيشة بشر. قمت اضرب ملابسي بالقاع لحتى تنشف والبسها قبل ما يجي. اخر شي ذبيتها على صندوق، صار عندي فضول افتحه، دحكت بيها ماتين مقفول، كنتورها مقفول. قعدت على الصندوق ودحك المكان خنقة، قعدت ابكي والزم راسي، شعر ماكو، ايدي وجسمي كلها اثار بنفسجية وبي بين حمراء، اثار حروق مطشرة. بكيت اكثر وروحه ماكو شباك، مروحة ماكو شباك ماكو، وصوت الماي ينقط بالحمام. صار بي حالة نفسية واريد ارقع راسي بالحائط، صحت كافي. رحت للحمام اريد اسد الصوت ماكو، تخبلت، قمت اضرب بيه وابكي، عفث عفية كافي. قعدت بالقاع لميت نفسي وبكيت، اريد امي اريد امي اريد اموت. صرت حشرة تون بالماي، صوت حشرة تون بالحمام، صار تركيزي عليه ويا صوت تنقط الماي. عندي غثيان، قمت اكره شي اسمع بيه، قمت على حيلي، سمعت صوت الاطفال، طلعت ودموعي تجري. وقفت بباب الحمام، فتح الباب من طوله، دنق راسي وفات، رفع راسه شافني، حكيت والغصة بلعومي، وين كنت؟ قبل الباب دار وجهه، ثيابه كلها دم، رجف قلبي، تجمعت عيوني، لزمت الحائط. وين كنت؟ تلعبين دور الزوجة انتي، ايش طابخة؟ ايش طابخة؟ وين كنت؟ دب سلاحه وتقدم، متحضرت لي الظاهر. فتح الباب وفات للغرفة، قعد بالقاع وقمت ابكي. موتني الله يخليك، ليش تقتلون الناس؟ انت مو عراقي، ليش تقتل اخوانك اخوتك؟ وين كنت؟ قل لي وين كنت تذبحهم؟ ليش هيك؟ حرام عليك والله حرام عليك، ليش ما مبقيني هي هين؟ انا ليش ما تقتلني؟ صاحب صوت عالي، سدي حقك مالي خلق. طلع من الغرفة وهو يعلج ويبدو مهم مرسوم عليه عيون دنك، شافني اضحك بعبرني وفات للحمام. التفت علي، ترى اسبح بدون ما اسدن الباب، يعجبك تشوفين المنظر؟ رفعت راسي، الله ياخذك ابقى ليش قمتي؟ اي الله يحفظك. قمت على حيلي ورحت للغرفة، اسمع صوت الماي صاح مخلصة مال الخلفوج بيش اسبح هسه. غسلت درت وجهي، شفت البردة شوية مرفوعة والحبوب بالقاع. مشيت سريع وانا اعرج، اخذتهم، ما مكتوب شي وباقيات 4 حبايات. طلعت وحدة اريد ابلعها، كان يدفعني ويضربني رايدي. دخت، سحبني من الدشداشة وقعت بيه وسحك اياني وياك امدك رسول محمد نصين اسويك ما اسمع لك صوت محمد نصين اسويك. دفعته وتفلت بوجهه، مو رجال يضرب مرة. ضحك بيه، ابتسم وقال عسل. اخذهم وطلع. قعدت بالقاع ابكي، حجه من ورا البردة جبت لك حبوب وسدي دقم الدشداشة ترى بديت اشتعل. ضحكت بنفسي مفتوحة اول دقمتين، متت بكي استغفر الله، انفجرت قمت ابكي صوت طلعني عدموني عدموت انا. طلعت وراه واقف يقلب راسه ويفشر هيك منكم ومن الدولة وانبهاتكم اشتعل وانسلق وحتى كفر يكفر خرب دينكم. صحت بي وانا ابكي لك حرام وجع بقلبك، ما تخاف من الله، الله الك كافي. لعبتها لنفسي سكية وتكفر داعشي ومجرم سفاح قاتل، لكافي الله يموتك خرب دينهم الله ياخذك. لزم راسه رجع مسطور دايخ. عفته دا امشي، سحبني من الدشداشة، دفعته وقمت ادفع بيه، وخر عني وخر هدني. حكى بثقل لسانه ريحتك اوف. قمت ابكي واسحل بنفسي وهو لازمني من بطني ويتنفس برقبتي. لحيته قلبت معدتي وقمت اريد التقيه، ادفع بيه لملة قدام فيه، لازمني بقوة، رفعني وانا ادفع وادفر بيه وادعي يا رب ساعدني. ابكي دموعي تجري، فرفحت روحي تحته وانا انخاه يتركني. رفعني على الحائط وبيد وحده فتح طبقات الدشداشة. قمت اصرخ بعلي صوتي وابكي وادفعه ويشم بيه مثل ما شايف وجهه مرعب. ما حسيت غير رفعني وشاني وانا ادفع بيه مثل الذبيحة يطوطح. لزم الحائط شمرني على السرير وانا اصرخ وابكي واتجه يتركني، ما ظل غير بس الدموع تجري والروح تفرفح. يتنفس بقوة ويتلمس بيه، ادفعه واقاوم بيه كل ثقله علي، ادفع بيه منتهي على الاخر، ثقيل ويتنفس حيل ويحشي بلسان ثقيل. ريحتك اخ الله اخ راسي اوف خرب. رفع راسه، مديت ايدي عليه رفعته، صارت عيني بعينه، عيونه ذبلانة وانا اتنفس بقوة ودموعي تنزل. لا تأذيني ابوس ايدك. سحب ايدي وباسها، طبق حواجبه وعيونه تتقلب، يرفعها تصير بيضة ويهز راسه قاعد على بطني ولازم ايدي وانا ساكتة وارجف واطق سن بسن، وهو يسوي حركات ترعبني اكثر. رجع صارت عيني بعينه ونزل عيونه على شفتي، تفل العلج ودنق علي يشم رقبتي بقوة. قمت اصرخ عوفني عوفني ساعدوني يا ربي يا ربي دخيلك. ما كان يسمع، قضبني بقوة فريسة تحته، عض حنشي طخت شواربه بجسمي. قمت املخ روحي وادفع بيه اقاومه. رفعت دشداشتي، خبلت بالزايد، قمت ارفع بروحي وارفع بيه، ما حسيت غير ضربني رايدي والباب اندق بقوة بسرعة. فز وصاح منو، تركني وطلع. بسرعة لميت نفسي وقمت ابكي حيل ودي اموتا واخلص. اسمع صوت حكي، قمت اعيط ساعدوني ساعدوني. قفل الباب، اسمع صوت الاطفال، بقى واقف لزم باب الشرشوف. وقفت ما موزنة وانا ابكي لامة نفسي. دحك بيا، ما حسيت غير فات الغرفة اللي بيها بردة وصارت وقعة قوية، وتمدد ونمد رجله من جوا البردة. وين اروحن وين شسوي؟ ما كنت اعرف. قمت على حيلي، شفت الحبوب واقعة بالقاع، اخذتهم بلعتهم كلهم ونمت وانا اتشاهد وردت سامحني يا ربي سامحني يا رب. شوية شوية بديت احس بغثيان، صداع براسي صار، معدتي ظلت توجعني، الالم متفاوتة بكل مكان، صارت الدنيا تدور بعيني، حلت الحياة. بعيني، حلت الحياة بعيني. قمت الوبن واون، حاولت اوقف ما قدرت، صارت وقفتي ركوع. قمت ابكي، رحت عنده هز رجله، ساعدني ساعدني ابو الحر الله ياخذك. اهز بيه ما يقعد، قعدت بالقاع والوبن وروحي بدت تطلع. صحت بيه ساعدني عافية، سحلت نفسي سحل عليه. فتت الغرفة، قمت اضرب بيه حيل ما يقعد، سحبت ايده وعضيته ما يقعد. نمت بالقاع وبطني تقطعت وصل. رجعت اهز بيه، اهز ما يقعد. اي شنو متت موتة الكلاب، نقوم يا ربي عدموت يلا. نايمة بالقاع واتقلب مثل السمكة المزوهرة، موت على البطيء. شفت باكيت دجاج، سحبت وحدة شغلتها وانا ابكي وارجف خوف، خليتها على ايده وبساع فز. شكو؟ شاف حالتي واستعاد وعيونه فرك راسه وعيوني شبيج بطني. ضحك حالتي، لزم قصتي مسخنة شبيج. جاوبته بتعب والرؤية بدت تنعدم وعيوني تقلب، بلعتهن شلون؟ سحبني من ايدي، فزيت وابكي حموت. خرب شرفك، خرب غيرتك، انعل ابوك يا ابو جابج هنا. خوات رفعني، بطني ما بي اوقف، بوع ما روحي. رجع شالني من خصري، ولك شلون بيج، شلون مسونا وحطوك بيد بدربي على هيج رهينة فاهية ومجلوبة. قمت ابكي والتقيأ يوصل البلعوم. قعدت بباب الحمام ما تحملت، نايمة وتلوب روحي وايده لازمتني وعصر بيها بقوة ويفرق ظهري. ها شني؟ وانا اونن وهو يفرق ظهري وروحي تلوب لوب. انذبحت ولج بوية، بس فهميني ليش تسوين هيج من خرب الجابج هنا. ظل يدق على ظهري وما جاي اقدر اتغير، بس روحي تفرفح. كافي خليني اموتن، انشبي ادبسز انا اعلمك شنو بالله. رفع راسي، شفت عيونه ضحكت بيه وابكي، ضحك بيه وبعدها لزم وجهي. فتحي حلقك واخفي لسانك. فتحت حلقي، بادت روحي. رجع رفعني ودخل اصبعه بحلقي، ما حسيت غير انا استفرغ وهو يكرر يلا الحمد لله الحمد لله. دخل اصبعته مرة الاخ واستفرغت. ذب الفانيلة مالته ومسح وجهي ورفعني وفتح الماي وظل يغسلني وانا نايمة على صدره وهو يغسل بيه. دنق علي وحكى بصوت هادئ، هسه ارتاحيتي؟ هزيت راسي بتعب، ما حسيت غير باسني براسي وقال خوفتيني عليه. رفعت راسي وهو مدنق علي ولازمني من خصري. اطلع فدوة، ماشي اجيب لك ملابس اغسلي واطلعي. ضحكت بي صفح وابتعدت عنه وهو يذب مي بالقاع. انتظره برا، انتظرك برا. طلع وانا غسلت وجهي، ما فهمت تصرفاته وانا منا دايخة من بيا حال بيا حيل، صوتي رايح من العياط والبشي، ما تحملت اريد وارزل. ذبيت ملابسي وذبيت على نفسي مي وقعدت بالقاع، لميت نفسي وانا ابكي تعبت. دق الباب، خاولي وملابس بدلي وطلعي، جايب حليب شربي 3 حبايات ما تتسمم. اخذتهم قميصه وبجامة مال دواعش، لبست وطلعت. واقف باب الحمام وانا قضب البجامة لا تسرح وتطشر، يطشر العرض. لزمت الباب، لزم ايدي، دفعتها. كله بسببك الله ياخذك، كله الله ياخذك، الله ياخذني بعد ما بي اتحمل. انا شكو. دفعني وفات للحمام. التفت عليه حي ذب البجامة، عيطت الصخام بعينك يولو فوق ما هو مصخم، عجل شلون الصخام يصير بعد احمر، بعد احمر اخضر، الله لا ينطيك. اوف بال. عفت وطلعت وانا ادردم وابكي، هيك منك ومن اصلك ساعة سودة رحت بيها للعرس، يا ريتني ميتة كون هسه اموت واخلص من هالعيشة. وانا احكي مغصتني بطني كذب والله. رجعت الغي وادردم وادعي عليه، افشل واغلط. انت شنو تغلط علي؟ ما تشوف نفسك انت شوكت تقتلني وجايبني هنا هين احبس بيتك لو اخبع ولد الدواعش النغولة بقرعتي. قعدت واحكي بصوتي رايح قوة يطلع الكلام. انا شملفيني هيك؟ عجل هذا الاسم حظ البهائم، نايم هذا حظي. عدلت قعدتي، انا ما حسيت غير صاحبي دكافي لا. تحجين اكص لسانج لو حجيتي حجاية وحدة، لا تلحين. لبس وفات، وقف بالباب، درت وجهي عنه، حجى: منين انتي؟ ساعة عجل ساعة دا، منين اصلج؟ منين جيتي؟ شعليك باصلي انت؟ شكو؟ غير اعرف منين يا ما منين وشريفة لو على مود استفاد منه. على اساس ان اللي سديتوه قبل شوية يسوي ناس شريفة، لا ناس حنان. قلبت وجهي، تقدم علي، لميت نفسي بخوف: لا تأذيني. جا بوية شمالج؟ بس لسان؟ انا مو بس لسان، بس انا هزيلة، جسمي متكسر، مريضة. انا لو بعافيتي اكسر ايدك، مو لو مو هاي عضلاتك. انا ما اخاف لا منك ولا اكبر واحد من اللي عنده رب العالمين، ما يهزوا شي، ولا انت ولا غيرك. انا دا اترجاك بس تموتني، على الاقل اموت وانا رافع راسي، ما مثلك تموت عار خاين بلدك يا روحي. حكى هالحكاية، درت وجهي عليه وخزرته وضحك بيه مبتسم: ترى انا عراقي، ردت تتعدى على بنت بلدك وعرضك وشرفك. وجهه رفع راسه ووقف، لزم راسه بدون ما يحكي، التفت فتح الكنتور، طلع علج، ظل يعلج وهو يسد القفل ويحكي، يلف شي على الرمان: لا يصير الأكثر من الإصرار، والأحسن لا تراويني وجهك. طلع ووقف بباب الغرفة: شيطاني غوي ماخذ حبوب، كل عقلك استقر؟ ستري على روحك لو تنقبي واقعدي، ما دافع لهم انا. واقف دار وجهه قال: اسد قدامه غزال، شي يسوي؟ جاوبته فهاوة وانا امسح عيوني مغندبة: ياكلوا، تقولين ديري بالك شرس. شنو؟ عافني وطلع، لبس سلاحه وحزام وسكين، وهو يمشي يصير صوت مشي مال عمالقة. لميت نفسي وضميت رجلي وناشغ بيد وعلاقة: هسه لا تاكلين، انتظري 3 ساعات واكلي، عبن الكعك دسم وتوج متغيئة، وهناك بالغرفة حليب مظلومين، لا تخليهم يغلون.